السلام عليكم، واش قالوا؟ نتمنى تكونوا مزيانين. في هذا الفيديو غنحاول نطرق لجميع الطرق كيفاش انك تشد القنوات TNT مع مختلف التلفازات. غنحاول نشرح في جوج تلفازات وبجميع الطرق الممكنة. غنحاول نعطيكم الترددات باش تسهل عليكم انكم تستقبلوهم بكل سهولة. قبل ما نبدا هذا الفيديو مكرهش انكم ديروا واحد اعجاب للفيديو بطبيعة الحال، والاشتراك ومتابعة، وهادشي كامل كيحفزنا باش نستمروا. اول طريقه واللي تقدر تخدم عند البعض، يعني ما تقدرش تخدم عند كل شيء، ولكن لا ضرر في المحاولة. كتشد الكابل اللي جاي من الطبسيل، الكابل اللي جاي من الطبسيل اللي شاد فيه نتايا النايل سات، اللي هو هذا ديال البلاصة ديالو، صافي. وكتبرونشي، كتشري fiche بحال هذا ديال TNT، كتلصقو في التلفازه. هاد الكابل راه لاصق في التلفازه، وهاد الكابل راه ديال ال réception، وهذا ما علينا، هذا ما عندنا ما نديرو به دابا. كتشد الكابل اللي جاي من التلفازه، كتبرونشيه في الكابل اللي جاي من نايل سات، من الطبسيل، كتبرونشيه، صافي، وكتخدم عندي انا TNT. الطريقة كيفاش انك تروشيرشي، الا كانت عندك التلفازه من نوع classe HD اولا الميني عندها فحال هكا، كتمشي لل télécommande، كتلقى input، كتورك عليها، كتطلع لك DTV. DTV هما القنوات الارضية TNT. كتدخل ل DTV، انت ملي غتدخل غتعطيك شاشة زرقاء، كتمشي كتبرك على الموني. ملي كتبرك على الموني، بغيتي دير بحث اوتوماتيكي راك ديرو، ولكن انا كنفضل دير بحث عن طريق قائمة DTV. ملي كتورك عليها، الا كان عندك شي كود راك تدخلو في التلفازه. ملي كتدخل ليها كيعطوك هنايا الترددات. هنا كاينين الفوق، الفوق كاينين القنوات، وهنايا التردد، كل قناة والتردد ديالها. بحكم انني عارف انا الترددات اللي كتستقبلوا هنايا في المنطقة ديالي، نعاود نرجع. غنمشي ليهم نيشان. انا عندي خدامين في القناة 30 تردد 546، كما كتشوف اشارة راه مزيانة، صافي، وكندير OK باش يطلعوا معايا القنوات. كما كتشوف سبعة القنوات. كاين تردد اخر في المنطقة ديالي شاد مزيان اللي هو 23. نمشي للقناة 23 تردد 490، وكندير حتى هو OK باش نروشيرشي عليه. كما كتشوف ها هما طلعوا القنوات. الطريقة احسن، علاش؟ يكفي انك تعرف التردد اللي خدام لك في المنطقة ديالك وكتريكل على خاطرك، يعني ماشي كتبقى دير البحث اوتوماتيكي وكتبقى تسنى تشوف واش غيطلعوا لك القنوات ولا ما يطلعوش. مثلا ملي كدير البحث الاوتوماتيكي كتختار البلد وكتختار نوع البحث، كدير بطبيعة الحال DTV، صافي، وكتورك على entrée وكتسنى. كما كتشوف دابا هنا خصك تبقى تسنى حتى يكمل هذا. وانا علاش غنضيع الوقت ونبقى نتسنى؟ غنمشي نيشان للتردد، نرجع غنخرج من هادشي. نرجع للبحث وغنمشي للبحث DTV، ندخل الكود ديالي ونختار التردد اللي خدام ليا انا. مثلا هاد التردد خدام ليا كاين في القناة 23. كما كتشوف هنا طلع ليا ال signal. انت يقدر ما غيطلعش لك ال signal، غتروشيرشي على خاطرك ديك الساعة، دور l'antenne على خاطرك حتى تشد. هذه طريقه التبصيل ديال النايل سات. غنشوفوا الطريقة الاخرى. اما الطريقة الثانية، كدير كابل كتبرونشي مع التلفازه بطبيعة الحال. في الراس ديالو كتختارع شي اختراع، تقدر دير غير كسكاس، تقدر دير اي حاجه باش تبان الصوره، تقدر دير اي حاجه. انا داير هاد l'antenne ديال واحد الروتور مبرونشي في الكابل. الا كانت عندك التغطية مزيانه تقدر تشدو غير من الدار، كان عندك تغطيه عيانه خاصك ضروري l'antenne يكون كبير وطلعو عندك السطح. المهم نجربو حنايا هاد الطريقة وغنشوفو واش غيطلع ليا ال signal ولا ما غيطلعش. نمشي دابا للموني وغنمشي نيشان القائمة ديال DTV باش ندخل الترددات، حيت الا درت البحث الاوتوماتيكي راه ما غيطلعش معايا بطبيعة الحال، حيت ال signal عندي هنايا ضعيف بزاف. غنمشي ل DTV ندخل الكود، وغنمشي نيشان للتردد. انا عندي التردد كاين في القناة 23. OK دابا هنا غنبحث على خاطئ، يعني غنبقى ندور هذا حتى يشد ليا. شي يلا شد وقطع شوية ديال ال signal هنا مزيان. هنا ملي غيطلع ال signal مزيان غندير لي OK وغنروشيرشي على القناة وغنفيكسي. نشوف البلاصة اللي طالع فيها ال signal وهنا غنوريك على OK. شي هما طلعوا معايا 6 القنوات. خاصني دابا غير نفيكسي في بلاصة اللي يكون فيها ال réseau مزيان. اما الا كانت عندك بحال هاد التلفازه Vision Smart هادي 32 pouces ما غتلقاوش فيها DTV كما كتشوف هنا في القائمة الجانبية، ما كايناش كاع DTV. غتدخل لل TV، من بعد ما تدخل لل TV غتمشي لل télécommande وغتمشي للموني، من الموني غتمشي لل chaîne تورك عليها. هنا كتختار الدولة اللي فيها انت، جينا عطينا المغرب، كتورك عليها وكترجع هنا في type d'antenne، يعني كتختار الهوائي air، يعني حنا بغينا نشدو غير ب l'antenne. كما كنصحكم ديما انكم ما عندكم ما ديروا بال recherche automatique، يعني البحث الاوتوماتيكي، كتمشي نيشان للترددات، كتهبط ال analogue numérique اللي هي DTV قنوات الرقمية صافي، وكتدخل ليها. ملي كتدخل ليها هنا كيعطوك الترددات، انت كتشوف التردد اللي خدام لك في المنطقة ديالك كتروشيرشي عليه. هنا كيطلع ال signal ديالو، انا خدام ليا في 30 و 23. هادشي اللي كاين. نتمنى ان هاد الشرح يكون واضح، وإلا بغيتو مزيد من الشروحات كتبوا لي في التعليقات.